هون نزلنا. طيب ما أنا خايف، ليش قعدونا؟ ها؟ ليش قعدوا ما أنا خايف؟ دارنا جوا انضربت وقاعدين هون. الله أكبر، الله أكبر. شو هاد، قذيفة كمان؟ قذيفة هلا هون نزلت. ثلاثة عيوني هلا طلع وين نزلت؟ طلع لها. شايف؟ يلا الحمد لله على السلامة يا عم، فوت فوت لجوا، روح بسرعة.